دلوقتي عامل حاجه غريبه جدا، هفهمك. يا عم بقى، يا عم بقى، يا عم ارحمني. اهلا بيكم في برنامج عارفني ولا هتلبسني. انا احمد عصام السيد ومعايا حبيب قلبي ابو حميد الجميل. عم الناس مش واقف في فرن انا خلص. هي ابو حميد دي. ما ذكرني بالاسم بس. انا محمد حليم. محمد حليم طبعا. محمد حليم. في البرنامج ده احنا جايين نختبر قوة العلاقة ما بين شخصين المفروض انهم عارفين بعض كويس، والاتنين لازم اجاباتهم الصح تعدي 70%، عشان لو كسبوا هيكسبوا مع بعض، ولو خسروا هيخسروا مع بعض، واحتمال يخسروا بعض. انا اسمي احمد عصام السيد، ستاند اب كوميديان وحاجات تانية. انا حليم، ستاند اب كوميديان وفيديو اديتور في بيس كيك. ذاتس ات. عنده حقد كده معين تجاه الناس اللي ناجحه في مجال الستاند اب. حاجات هو دايما بيرفض النصايح اللي مني دي، بيقول عيش يا معلم، عيش يا معلم، خلاص عايز تعمل فيها فلحوس يعني، خلاص. ما كانش فيه احتكاك قوي، انا كنت حاسه مجنون. والله كنت حاسه كمان بعيد في حاجه. اكتر جوك بحبها له كانت في امسك نفسك. امي بتفكرني بالمدير علشان ما عندهمش رحمه. ده محمد وعمر وحبيبي دي. هو عصام بحبه لما بيعمل ذكوري، بيعمل شخص ذكوري يعني. هو ايه يا شباب، ايه الدنيا وبتاع؟ ايه يا جماعه؟ ايوه بحب اعمل الحاجات دي، ضحكني فشخ. يعني ايه انا مش فاهم، انا عايز افهم يعني. هو لازم يعني هو طيب. طيب ماشي اوكي، خلاص لو عايزين بس كده ماشي اوكي. دي ميزته ان هو عنده حاجات كتير حلوه، بس حاجه ايكونيك اقدر امسكها لا مفيش. دلوقتي هنسألكم شوية أسئلة عشان نشوف عارفين بعض كويس ولا لأ. ايه أكتر برنامج حليم بيحب يطلع فيه؟ ركز. اتقدم. ما هقول لك ليه بحس بقى انه ده انت يعني بتلعلع فيه. ايه أكتر برنامج حليم ما بيحبش يطلع فيه؟ امسك نفسك. امسك بقى نفسك انت الكلام اللي بتقوله ده، عشان كده جنان. أكتر فيلم عصام بيحبه؟ طب عربي ولا مصري؟ عربي من اولها. لا اجنبي. مصري. حقبة ايه؟ التسعينات. صعيدي في الجامعة. الارهاب والكباب يا باشا. دي ما فيهاش اكل. دي فيها رمي. عمرك ما اكلت ارهاب قبل كده؟ عمرك ما خلاص طبعا ارهاب. هل حليم شخص بيحب الحلو ولا الحادق؟ الحادق، علشان دايما سجق في فطير في حاجات، دايما الكميات بتيجي في الحادق. مش هتغدى مثلا بسبوسه يعني مع لا بس يعني بتجيب الحاجه الحادقه كتير وبعد كده بتجيب حاجه صغيره. لما يكون في تصوير ايه الاوردر بتاع عصام؟ هي مش حاجه سبيسيفيك قوي، بس هو فراخ. بانيه مش فراخ. ارجع. فراخ مشويه. الله عليك. لو حليم كسب مليون جنيه ايه اول حاجه هيشتريها؟ ركز. دي مليون جنيه بالله عليك. يا عم هي معانا دلوقتي، ما هي مش معانا. هل هي حاجه من اساسيات الحياه؟ على حسب انت ايه موقفك في المجتمع. على حسب. في حاجه مش عندك واعتقد انت هتحب تبقى عندك. قولها. عربيه. برافو عليك. عصام بيحب ايه اكتر، الكبده ولا السجق؟ لا كبده. ايه ده؟ لو حليم هيطلب بيتزا هيطلبها بايه؟ بيتزا ايه؟ بيتزا ايه؟ ايوه دي صح. اللي بعدها بيبروني. سيرانش. ايه؟ سيرانش. ليه؟ انت ليه مش مقتنع؟ مبدئيا البيتزا السي فود اصلا تعتبر حاجه جديده. الرانش ده اول امبارح، طلع اول امبارح. لا جربت السيرانش على بعض؟ ده بقى طلع النهارده. ايه اكتر 3 حاجات بتجيب لعصام توتر؟ الشغل والستاند اب. ناقص لك تالت حاجه ليها علاقه بالفتره اللي احنا فيها. سلمى بتجيب لك توتر. لا ما بتجيبلكش. لا دي اللي بتريحني عن كل التوتر اللي في الدنيا. ايوه دي روق. ماشي. التشطيب. جامد. ايه اكتر حاجه حليم بيخاف منها؟ حاجه مهمه جدا في حياتنا احنا الاثنين. بس بتحبها. بحبها بس بخاف منها برضو. الستاند اب. عدم فهم يا زهر. ده اكتر حاجه بتخاف. لو عصام ممكن يسافر اي حته ايه المكان اللي هيختار؟ طب حاجه، انت انسان ريفي؟ لا عايز اهرب. يبقى عايز تروح جزيره بعيد. انتركتيا. انزل بقى تحت. اولا مفيش حاجه اسمها انتركتيا دي. ده تقريبا مول. انتركتيا ده كان مول. هي جزيره اسمها سفالبارد، هي اقرب جزيره في الكوكب للقاره المتجمده. ده المكان اللي انا نفسي اروح. بعد حفله ستاند اب ايه اول حاجه حليم بيبقى نفسه ياكلها؟ بيبقى همبرجر كده كبير بيبص كده. الله عليك. سقف يا جماعه احمد عصام عشان عبقري. برافو عليك يا ابني. ايه يا ابني ده؟ ولا كأن حاجه حصلت. الورق ورقنا. ايه الاكله اللي عصام مستحيل ياكلها؟ الفسيخ والملوحه. انا متاكد ده مش حقيقي. ده مش حقيقي تماما. القلقاس.
ما بحبوش انا كمان ده. شفت؟ امال مين بيحبه؟ امال ليه؟ كل واحد فيكم هيطلب من طلبات مارت 4 حاجات اللي قدامه نفسه فيها، وتوروا بعض جبتوا الحاجات الصح ولا لا. انت مستني حد ولا ايه؟ مين اللي بيبقى جاي لنا الساعه دي؟ اكيد ما جاش بالسرعه دي. لا الراجل الدليفري اهلا وسهلا. الحمد لله على السلامه. انت شاب رياضي وبادل وبتاع ايه يعني ميه صح؟ لان انا دايما في شنطتي ميه، ولازم كل ماشي. الناس يبقى في شنطها ميه علشان حصل خير. دي حاجه مهمه جدا. كان ايه الصح بقى؟ لوز محمص ملح. حاجه دايما في شنطتك. فاهم قصدك فاهم قصدك. بس بص هقول لك كان زمان كان ماشي. بس انا علشان كنت بحاول اخس الفتره اللي فاتت دي فايه؟ ميه. لان بتخسس انت مش متخيل يا ابني كميه، يا ابني ده سحر ده. ماشي خلاص. كشاب عادي جدا بطاطس بادز تقعد كده وصحيه برضه قلت انت شاب رياضي. معرفش ليه ركب معايا انت شاب رياضي. هو ايه اللي حصل؟ رحت بدل مره بدل خلاص بقيت شاب رياضي. ركورتني بالرياضه. انت كده بتحجمني. هات. مش صح. ده مش صح. فانا بقى طلبت لك ايه؟ طلبت لك فلامينكو. صح الصراحه. ايوه. ولكن مش دي الاجابه اللي يا عم بقى، انا يا اسف عم انا بقى. اسف انا اسف يا عم والله. ارحمني. انا اسف والله. بس انا اقول لك على حاجه، انا ممكن احسبها صح. مشروبك المفضل؟ ماشي كده انت فاهم كده انت ذكي. بص بقى. انت بتحب حاجه انا عارفها كويس ومتاكد منها ان كنت بشوفك بيها كتير. القهوه كمان تحط عليها اللبن. مش بس كده، تحط عليهم ايه؟ تلج عشان نطلع بالايس كوفي اللي انت بتحبه. جامد جامد. جبنا حاجه صح. حاجتين كده، حاجتين حياتنا. حاجه واحده هنا واحده هنا. انا ملاحظ ان مفيش حاجه. هي ده البلوت تويست. طب انا كنت اللي في دماغي نفس الفي. نفس الفي. طيب انت خسرت وجبت واحده. انا اصلا بشطب دلوقتي. فاهم قصدك. والله محتاج كل قرش. مش بس جبت لك فلامينكو، ولكن جبت لك الشوكولاته اللي انت بتحبها، الشوكولاته الكورونا المفضله بتاعتك. برافو عليك. كل واحد قدامه فزورة، حل الفزورة أكلة اللي قدامك نفسه فيها، لازم تخمن هي إيه من غير ما تقوله وتطلبها له. كل واحد فينا هيقرا فزوره، فانا هقرا دلوقتي الفزوره بتاعت حضرتك واحاول اجس واطلبها لك من على طلبات. ارجوك اطلب ماشي؟ صح. ارجوك. بقى موجود في كل الحفلات. قسمني رباع او تمانيات. مش ذنبي ان دايما واكل الجو، مع كل قطمه تقول لي تشاو. لا تشاو. بشد الكل عشان بمط وبتشد، محدش يطلب مني حته، ده يا دوب على القد. عرفتها؟ عيب عليك. هطلبها لك حالا. دلوقتي عامل حاجه غريبه جدا. ايه؟ هفهمك. هي حاجه غريبه ان انت هتفهم نقطه وبعدين تفهمني. لا افهمك انت. ايوه افهمك انت. انا عباره عن حاجتين، واحده كارب والتانيه بروتين. الاولى بتبقى بالالوفات والتانيه بتنزل مكعبات. تسلم ايدك يا ماما على لمستك ودلع اللي بتعمليه في حلتك. ايه كارب؟ اللي احنا فيه ده دلوقتي. ربنا يفكه ده. ده انا وانت هنلبس في الاكله اللي احنا بنكرهها في الاخر. يا معلم بجد مش سهله. بروتين انواع كتير. ايه بقى اللي فيه الوفات وبينزل في الحله؟ ما اعرفش. لحمه. هطلب لك كبسه. ينفع؟ مش هينفع اقول. هطلب لك حاجه. اطلب لي الاسعاف مبدئيا قبل اي حاجه. عشان انا ضغطي عالي. ايه ده؟ بشوف بس حاجه عشان اشوف هطلب لك ايه. ماشي. بس انا اجابتي صح، يعني انا جاوبت صح، فانت الاكله اللي انت بتحبها هي بجد جايه لك. الاكل اللي انت بتحبها بجد ممكن تكون جايه لك. قادر استنى. بعد اذنك عشان بس ايه، هحتاج وقت. اكلتك المفضله. ايه مش هي ولا ايه؟ يا ابني اكلتك المفضله اهو. قول لي ازاي وصلت لده بعد اذنك. مش حله الرز بس فقط كربوهيدرات. كربوهيدرات في منها الوفات. حلو. بعد كده بقى كان في مكعبات، فاكرها؟ انا قلت دي اكيد مرقه الدجاجه. ازاي بقى؟ ازاي رحت الناحيه دي؟ طب ايه الاكل المكعبات؟ كباب الحله. ايه الحله؟ اتفضل يا باشا شوف الريفيل بتاعك. عبقري. ده بقى يعلمك ان انت ما تعملش علاقات سطحيه، يا تعمل علاقه قويه متينه يا اما ما تعملش. ليه؟ انا ايش عرفني ان انا هاختبر في علاقاتي السطحيه؟ شوف قبل ما نشوف انا وعصام خيشنا قد ايه في الحلقه دي، انتوا كمان هيكون ليكوا فزوره هتظهر دلوقتي على الشاشه، تقدروا تحلوها في الكومنتات عشان هيكون عندكم فرصه ان انتوا تكسبوا فاوتشر ب 500 جنيه على المحفظه بتاعتك من طلبات.
واللي كسب معانا الحلقة اللي فاتت هيظهر قدامكم على الشاشة. ابدا انت. اشوف ابدا انت تشوف دلوقتي الكويس. يا ابن المحظوظه. شوف الابيض عندك. لا ده احنا دي ده- اتضايقت ولا ايه؟ احنا هنحلي هنروح في داهيه. ايه ده؟ هو شفت ده الرياكشن الصح على اكله زي دي. ايه ده؟ ده قلقاس صح. صحيت الصبح والله قلبي كان مقبوض. لا لا يا سلام. ماكلوش. انت تسكت خالص. انت عارف ان انا مره ما كملتش في علاقه بسبب الموضوع ده؟ ما بهزرش والله. ايه يا عم تحب السوشي كل مره وعايزين نروح وبتاع، خلاص زهقت وبتاع، انا مش قادر اكمل. يا ابني اخره حتى لو انت ما بتحبوش اخره حته قد كده. يا معلم بص مربوطه بالحزام ازاي، ما هو ليه كده؟ يا ابني ما لازم. يا لا يعني ايه ده كويس؟ ده انت فيك قوي. والله ما بحبه. بتكره ايه؟ الفلوس. اوعوا تجيبوا لي فلوس. يعني اوعوا لو شفت سبيك الذهب هسيب التصوير وامشي. بص شكلهم والله، بص شكلهم على الكاميرا والله. بص يا رب هتعصب عليك جدا لو فتحنا الكارت لقينا ان احنا هناكل الاسود ده. طب انت عمرك جربته بالبتاع الاخضر ده؟ لا. ان كيس احنا جالنا ان احنا هناكل الحاجات الوحشه، فانا هحلي لك السوشي شويه بان انا هحط لك عليه حته صغيره، بس حته صغيره من الصوص ده. طب ليه حته صغيره مش هو حلو؟ صح. هو ده اللي هتحلي كل البتاع؟ ماشي حطها. اسمع مني، انا عامل عشانك. خلاص. انت كده جاهز بقى انك تاكل سوشي بجد بقى. انتوا طلعتوا تعرفوا بعض بنسبة 43%. 43 دي تدخلنا ايه اصلا 43؟ لا انت ما تنجحش دي، هي تحت ال 50. لا ما تعرفش يعني. وجايزتكم، شوف جايزتكم عشان يحلوا لنا الموضوع، الاكل اللي في الطبق الاسود. لا اله الا الله. يسطا الوسابي ده والله حاجه كانك دهن الشقه دخلت عليها. ريحه محاره على بياض، حاجه قرف. تاكلوه ازاي؟ ما بناكلش الوسابي. انا كنت بحاور عليه. ما بيتك. ماشي تعالى انهي برنامج. برنامج خلص. كانت حلقة جميلة جدا جدا. حلقه عظيمه. الحمد لله والله عدت على خير. شك الدبوس. شكرا اخيرا دقت الاخطبوط، كان حلم حياتي. حلم حياتي. ولو انت ما نزلتش ابلكيشن طلبات، حاجه غريبه جدا منك، تقدر تنزله دلوقتي وتستخدم البرومو كود ده وهيجي لك خصم على اول اوردرين ليك من طلبات. خصم الاوردرين على الحاجات اللي فاتت، على الفزوره اللي حلها. فيبقى معاه هيبقى هينزل بقى اول ما الابلكيشن ينزل يتحط في حسابه ده يا بخته يا بخته اللي لسه ده ايه ما ده؟ نزلش ده ايه ابلكيشن. ده؟ وما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب وتفعلوا زر الجرس عشان خاطر عصام بيحب الحاجات دي. ايوه. يلا دوق من ايدي بقى. لا والله بالله والله عليك. والله والله تعدمني. لا.